السلام عليكم خوتي، قناة سيمو ديزاد فوت. كما العادة أخبار المحترفين الجزائريين والمنتخب الوطني ومباريات المنتخب الجزائري الشكلية، واستدعاء لاعب الشيخة أمين شيخة، لاعب اللي يلعب في كوبنهاجن في الدنمارك. بطولة ضعيفة وما نحكموش على اللاعب. اللاعب دخل ربع ساعة سجل هدفين، دروك حنا ما نحكموش على اللاعب، بصح نقولها ونعاودها للشكامة تاع وليد صادي شوبير ضراب الكارطة قدور لحاس القدور اللي راه يسمع حضرتي وراه يجي يعاودها عنده في اليوتيوب، راه يقول لهم باللي قالوا باللي محسن مواهب ووليد صادي راهم يجيبوا لاعبين خردة. واه نقولها لك ونعاودها لك، محسن مواهب تاعك تاع الخرطي كيما انت ووليد صادي راهم يجيبوا لاعبين تاع الخردة. وبالدليل وين راه بقال اللي جابوه من الدوري الامريكي، وين راه جابوه لعب مباراة وبعد ليكيداوه. هذا الشكام الكبير قدور لحاس القدود. زيدك وراه فايبر صنعنا له جنسية وراه جاي، ما كان ني فايبر ني طايزن. قول الشكام محسن مواهب تاعك يا الشكام، يا انت الشكام وليد صادي، محسن مواهب تاعك في وقت روراوة كانوا يجيبوا لاعبين خردة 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 ينباعوا في السوق في الدلالة، 3000 تدي 5 جوارة واحد gratuit، تعقلها 3000 تدي 5 جوارة واحد gratuit. محسن مواهب يجيب هاد الجوارة اللي جابوهم لعبوا les Jeux Olympiques. أين اللاعبين اللي يلعبوا les Jeux Olympiques في وقت روراوة؟ داروا لهم nationalité وداروا لهم اسم وليكيداوهم. وين راهم هاد اللاعبين؟ قول الخرطي هدر. وين راهم لاعبين اللي كانوا يجيبوهم يلعبوا مع ال U 20 في وقت روراوة وال U 21؟ هاد اللاعبين وين راهم؟ هادو normalement لاعبين دروك راه عندهم 26 عام 27 عام. هاد اللاعبين normalement راهم يلعبوا في اكبر الانديه في اوروبا، ما كانش واحد فيهم نجح. كاع اللي جابهم في وقت لاعبين تاع الخردة كاع، من غير محرز مشي روراوة جابه. الصحافة قاعدة تهضر عليها محرز منه راه يتألق في ليستر سيتي deuxième division جابوه، والباقي كاع شراهم بالدراهم، كاع روراوة شراهم بالدراهم. طايدر خلصه باش يلعب في l'équipe nationale، ما كاش كاع اللي جا يلعب على الوان المنتخب الوطني باش يمثل. هذاك الوقت في وقت بوتفليقه وكاع كانت البحبوحه الماليه والعصابه، هيا بداو يخلصوا فيهم ويجيبوهم. كي جاب الماضي نحاكم هاد العقليه، بغا يتمثل المنتخب الوطني ما تساوموهش تجي تلعب. وانتم كنتو تخرجوا وتقولوا ما كان ما دخلنا، جيبوا شواره وعطوهم دراهم باش يجوا يلعبوا في المنتخب الوطني. هذا راه الشكام. انا يقدر لحاس القدور وشوبير دراب الكارطة وواري هناك محسن مواهب يجيب لك جواره خردة. وطيني اي لاعب جابه محسن مواهب وراه يلعب مع البايرن ميونخ ولا راه يلعب في جوفنتوس ولا راه يلعب في ميلان اسي طرطق ولا راه يلعب في مانشستر سيتي ولا في تشيلسي. اعطيني اي لاعب. وك محسن مواهب كان يخدم من وقت روراوة. جيب لي اي، نتحداكم تجيبوا لي اي لاعب، نتحداك تقدر لحاس القدور. شكام شكامة تشكموا باطل باطل بلا ما تخلصوا تشكموا. شكيمة ديتوها حرفة، ومن بعد يعطوك تيكيات تاع السطاد باش تدخل تتفرج السطاد، يعطيهم لك حسين جناد ولا واحد. واحد كوفيد، ولا يعطوكم تريكويات تاع l'équipe nationale و survêt تاو الشوبير لحاس ضراب الكارطة. يا قدور لحاس القدور. من بعد يهدر عليك حسين جنات في بلاطو تاع قنوات اللي يفوت فيهم، ويقول لهم واه كاين يوتيوبر يعرف كرة القدم. تعرف مش باش يقول لك فمي، نتوما شكامة، تقعدوا شكامة وراكم تجيبونا في الخردة. بقال جبتوه لعب 5 دقائق. جاوبني جاوبني، بقال جا للمنتخب الوطني يلعب، وين راه بقال تاعكم؟ مازا، ما هذا مازا مسكين جبتوه لعب 5 دقائق. شا نزيدك؟ بوعناني راه يتعلق مع نيس، يدخل يلعب 20 دقيقة يلعب. كنتو في وقت بالماضي شو كنتو تقولوا على بوعناني؟ بالماضي حقار، بالماضي حقر بوعناني. دروك علاه ما تقولوش بيركوفيتش حقار؟ علاه ما تقولوش بيركوفيتش راه حاقر بوعناني وحقر ابراهيمي، ما راهش يعيط لهم؟ في وقت بالماضي كنتو تقولوا بيركوفيتش حقار، حقر ابراهيمي وحقر بوعناني وحقر ديلور. هيا دروك لا، ما تقدوش تهضروا. هذا كنت لكم نتوما شكامة. انا كون شفتكم رجال كيما كنتو تهضروا في وقت بالماضي وراكم تهضروا دروك في وقت صادي، والله نسكت ما نهدرش عليكم، نقول هادو راهم يدافعوا على المنتخب الوطني وعلى l'équipe nationale وعلى الفريق الوطني والالوان الوطنيه. ما يستعرفوا ni بروراوة ni بصادي اللي يغلط يعطوه الحس. دروك ابراهيمي، علاه ما تهضروش على ابراهيمي دروك؟ علاه ما تقولوش بيركوفيتش راه حاقر ابراهيمي؟ قول قدور لحاس قدور، شوبير ضراب الكارطة، هواري دجاجة، هواري كيس الحمام. علاه ما تقولوش باللي بيركوفيتش راه حاقر ابراهيمي؟ كنتو دايرين تشعر بالماضي حقار، بالماضي يحقر ابراهيمي. كل خطرة تجيبوا لنا قضية بالماضي حقر فلان، بالماضي حقرهم كاع. هيا دروك بيركوفيتش شا راه يدير؟ انا كان جيتو نعرفكم رجال تهضروا، تخرجوا تقولوا له يا بيركوفيتش كيفاش جبت لنا ابراهيمي عاود راح من المنتخب الوطني؟ شي كاين بيناتكم؟ normalement هكا كيما كنتو تهضروا في وقت بالماضي، normalement هكا تهضروا. هادو هما الرجال، يهضر الصح، يهضر الحقيقة. شا كان اللي كان يهضر في وقت بالماضي يهضر في وقت بيركوفيتش ويهضر قبل. وخاطش علاه؟ هذا الانسان يتبع المنتخب الوطني، مع المنتخب الوطني. بصح نتوما لا، نتوما صادي رديتوه صادي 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 جاب صادي دار لنا. شا جاب لك صادي؟ الخردة في الخردة، ونقولها ونعاودها، راكم تجيبوا لاعبين تاع خردة. ومنا وهضرتي منا على ان شاء الله بربي 6 شهور نعاود نولي لكم، نشوفوا هذا اللاعبين يكونوا في تربص مارس. ياك هيا السلام عليكم.